السلام عليكم. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله نحاولوا نديروا فيه التتمه ديال الحلقه السابقه اللي هضرنا فيها على المقاول الذاتي. وبهذه المناسبه نعاودوا نشكروا السي يوسف الحرش اللي هو انفورماتيسيان اللي حاول انه دار واحد المجهود كبير انه باش يديفلوبي ولا يكريي واحد لابليكاسيون اللي هي وخلاها خلا لو تيليشارجمون ديالها غراتوي. دونك واللي هي غتساهم او لا تساعد هذا المقاول الذاتي باش يقوم بالتصريح ديالو. دونك اوليو باش يعمر على لانفورميلير بيديه او لا ديزانفورماسيون عاود يكتبهم. دونك هنا لابليكاسيون دونك كتسهل عليه هذه العمليه. دونك اول عمليه يمكن ديروها، دونك نحاول نخلي لكم لو لين تحت لا فيديو. دونك دوبل كليك على داك لو لين، غتسنى واحد 5 سكوند ودير التيليشارجمون ديالك. من بعد فاش كتليشارجيها كتانستاليها عندك في الاورديناتور ديالك، و دونك من بعد فاش كتانستال عندك تتبان عندك ليكون كيما هكايا. دونك من بعد فاش كتكون عندك في البيرو كا دونك دوبل كليك تتخرج لك لابليكاسيون ديالك. باردون سيبريما ديك الابليكاسيون. دونك من بعد فاش كتخرج عندك لابليكاسيون بهذا الشكل هذا، دونك هنا عندك لا بيريود ديكلاراسيون، عندك بروميير تريمستر، دوزيام، تخوازيام، كاتريام. دونك هنا اول حاجه تتحدد اش من تريمستر بغيتي ديكلاري. دونك سيبوزون حنا بغينا نصاوبو باغ اكزومبل لا تخوازيام تريمستر. دونك اون فوا تنكليكي عندي لاني هنايا 2017. دونك هنا لاكتيفيتي نورمال، واش عندي اكتيفيتي واش عندي اكتيفيتي نورمال ولا سيساسيون. دونك هنا انا مازال خدام، دونك عندي اكتيفيتي نورمال. من بعد تنحدد هنايا لاكتيفيتي اللي عندي، سا ديبون واش انا اسيجيتي 1% ولا 2% على حساب مون اكتيفيتي، واش اكتيفيتي كوميرسيال اندستريال يا ارتيزانال او لا اكتيفيتي دو بريستاسيون سيرفيس. دونك كنكوشي هذيك لاكاز اللي كتهمني انايا. من بعد هنا عندنا ليدونتيتي ديال لوطو انتربرونور، عندنا لي سي او. دونك من بعد فخديتي لا كارت ديال لوطو انتربرونور راه عندك لي سي او. هنا كدير ليدونتيفون فيسكال ديالك، لو نون اي برينون، لادريس du lieu de travail, la ville, l'activité, numéro de téléphone, donc l'email, téléphone fixe اللي عندك، وهنا النيميرو de la carte nationale او لا النيميرو de la carte étrangère. من بعد هنا تنجي لو شيفر دافير. دونك هنا كنديكلاري لو شيفر دافير. هنا فاش كندوي على لو شيفر دافير سي لو شيفر دافير اونكيسي، يعني شحال شديتي. دونك ما تديكلاريش فاش درتي لا بريستاسيون سيرفيس او لا فاش درتي ديك الخدمه. دونك ما تديكلاري لو شيفر دافير حتى كتشد الفلوس. دونك دير لونكيسمون ديال هذاك لارجون، tu payes هذاك لو مونطون ديال لامبو كي كوريسبون لفوتر اكتيفيتي. دونك سيبوزون هنايا نديرو انا باغ اكزومبل هاد لو موا هذا خديت واحد 10000 درهم. دونك 10000 درهم تنخلص عليها 200 درهم. دونك كيما لاحظتوا دونك اون فوا كنكتب 10000 درهم، هنا لو سيستيم او لابليكاسيون تتحسب ليا 200 درهم تكتب ليا انا نبدل ندير 20000. دونك اوتوماتيكمون شونجيت في لاكتيفيتي. دونك انا عندي اكتيفيتي كوميرسيال ماشي اكتيفيتي، اوتوماتيكمون تيتشونجا. دونك هنا عندنا دي ماجوراسيون دي ماجوراسيون دو روتار اي بينالتي دي ماجوراسيون اي بينالتي دو روتار. سيبوزون انا ديكلاراسيون ديال 3 تريمستر مازال ما حطيتهاش في لو ديلي اللي هو لو موا كي سوي لا فان ديال لو تريمستر. سيبوزون عندك شهر 3 تريمستر عندنا فيها دونك 7 8 9. دونك انا دونك خصني نحطها في شهر 11. دونك انا باردون في شهر 10. دونك انا ما حطيتهاش في 10. اوتوماتيكمون اون فوا كيفوت لي ديلي دونك هادشي كتخلص عليه لي ماجوراسيون بيناليتي. دونك بيناليتي ماجوراسيون دو روتار. دونك هنا كنحدد الا عندي لي ماجوراسيون. دونك اون فوا كنكليكي دونك لو سيستيم او لابليكاسيون كتحسب ليا لي ماجوراسيون. دونك هادو غنديرهم جيست باغ هازار. دونك سيبوزون انا عندي هاد ليزانفورماسيون دونك هو يحسب ليا. من بعد هنايا دونك هنا كاين اونجستري، سيتادير هاد ليزانفورماسيون اللي انا درتهم انا باش ما نعاودش مره اخرى نعاود نسيزيهم. دونك تنسجلهم باش ماشي اشاك فوا اشاك تريمستر نعاود نكتب لي سيو ديالي لي دونتيفون فيسكال السميه دونك لادريس نعاود هاد ليزانفورماسيون ديالي. دونك اون فوا كنكتبهم اون سول فوا دونك تنسجلهم باش مره اخرى دونك اوتوماتيكمون تنعاود نجيبهم. دونك باش غنعاود نجيبهم تندير لا ميزاجور من هنايا. دونك تنكليكي تنقلب على الفيشي فاش سجلتو و تيعمر ليها. دونك غنعاود نشوف معكم هاد الوكاله. هنا عندنا لامبريسيون دونك بور امبريمي. دونك هاد لو سامبول هذا فاش كنعمر لا ديكلاراسيون ديال بغيت نامبريميها تنحدد هنا لو نومبر ديال لي كوبي ديالي. دونك شحال من كوبي، وحده جوج ثلاثه على حسب البونج بغيت انا. كنكليك على امبريمي و تنامبريمي. هنا بور فيدي هذيك لي شون سيبوزون انا عندي دونك جو ترافاي عندي 2 ولا 3 ولا 4 ولا سا ديبون ديال هاد الناس لو طونتربرونور اللي انا تندير لهم هاد الديكلاراسيون كنصاوب لهم هاد الديكلاراسيون. دونك اون فوا عمرت المعلومات ديال الشخص الاول تنكليكي هنايا. دونك
هنا êtes-vous sur le point de réinitialiser tous les champs كنقول ليه وي. دونك هنا تيمسح ليا لي شون باش نعاود نعمر لو دوزيام. دونك هنا باش ما نعاودش نعمر كما قلت لكم دونك كنكون ديجا سجلتهم كاملين هاد الناس اللي عندي دونك بالسميات ديالهم باغ اكزومبل 1 2 3 4. دونك كاين فوا عاوتاني كنكليكي هنا ميز اجور حتى نجيب هذوك لي زانفورماسيون. هنا هاد لو سامبول ديال لا لوب سي دي ريشيرش. دونك اون فوا كنبغي نقلب على شي واحد باغ اكزومبل انا عندي لي سي ديالي وبغيت نجبد لي رونسيفون فيسكال. دونك كنكليكي على هاد لا لوب دونك لا ريشيرش تيديني ديريكتومون لو سيت ديال لا دي جي اللي هو www.tax.gov.ma. اون فوا تندخل لو سيت تنمشي تيلي سيرفيس تيلي ديكلاري تيلي بيي تنقلب على ريشيرش اونتربريز. وفي لا ريشيرش اونتربريز سواء كنعطي لي دونتيفون فيسكال هو تيقلب لي على لي سيو او لا كنعطي لي سيو وتيقلب لي على لي دونتيفون فيسكال. وهنايا فاش كنسالي دونك جو كليك هنا وتنسد. دونك نحاولوا نصاوبوا ان اكزومبل. دونك هنا باغ اكزومبل نحدوا دونك تي 1 نديروا اكتيفيتي بريستاسيون دو سيرفيس. دونك نجيب هاد لي زانفورماسيون اللي جا سجلتهم دونك ندير لا ميز اجور نعاود نقلب عليهم انا في البيرو اللي هو سميتهم تيست باردون. دونك هنايا سي اوتو انتربرونور دونك اوتو. دونك اون فوا كليك هو جاب لي المعلومات ديالي غندير باغ اكزومبل 20000 درهم. دونك هو يحسب لي هذا سيبوزون نعملو دي مانيير الياتوار دونك 10 دونك 10 اي 5 باغ اكزومبل 0.5. دونك هو تزادت عليا دونك هنا 20000 غنخلص 502 دونك تزادت عليا واحد 102 درهم. دونك هنا من بعد تنحدد لامبريسيون 1 و نكليكي ديريكتومون على امبريمي. دونك هنا في لامبريسيون دونك لامبريسيون داز انا اختاريت باش ندوزها بي دي اف باش تبقى عندي في البيرو. دونك هنا تنسجلها دونك تنسجلها في البيرو ديالي. دونك هي تسجلت عندي هنايا ومن بعد تنشوفها تنحاول نامبريمي. دونك هو لامبريمي ديجا رومبلي. دونك هو لامبريمي ديالي دونك فيه 500 درهم. دونك المعلومات هما طلعوا كاملين دونك امبريمات. دونك برومي تريمستر اكتيفيتي اللي عندي نورمال دونك لاني 2017. دونك المعلومات اللي تيخصني لو مونطون شيفر دافير انكيسي هو 20000 درهم 2% على حساب لاكتيفيتي ديالي عطاني 400 درهم. عندي لي ماجوراسيون 60 درهم بيناليتي 40 درهم ماجوراسيون دو روتار درهم هي 502. دونك ما عليا انايا الا ندير لا فيل ديال لا دات ولا سيناتور ديالي. وكما ديجا شفنا في الفيديو السابق دونك كتوجه لاجونس ديال البريد المغرب اللي تندي معايا هذا الفورميل هذا ولا كارت ديال لوطو اونتربرونور وتنخلص هاد لا صوم اللي عندي هنايا بلس لي فخي اللي هما 9 درهم 10 درهم ديال بريد المغرب سون دي كوميسيون ديال هذا السيرفيس اللي داروا لك. وهنا كما نعاود نقول لكم هنا عندنا لو سيستيم ديكلاراتيف صديق انت اللي كديكلاري. دونك هذا المونطون شكون اللي ديكلاراه انت اللي صرحتي به الاداره. دونك انت اللي قمتي بالتصريح ديالك. دونك هذا حتى واحد ما قال لك راه عندك 20000 ولا 30000 ولا 50000. دونك هنا سي لو ريزيم او لا لو سيستيم ديكلاراتيف يعني لو كونتريبيابل هو اللي تيديكلاري داكشي اللي عنده. دونك باش نوريكم دونك سيبوزون هاد العمليه انا درتها دونك نحاول نسجل هاد المعلومات هادو باغ اكزومبل. دونك انا دونك سبريمي دونك سيبوزون هذا بغيت نسجلهم. دونك هذا شخص اخر باغ اكزومبل بغيت نسجل ليه المعلومات ديالو. دونك كنكليكي على انغيستري كنجي هنا للبيرو باغ اكزومبل تنسميه تيست باغ اكزومبل و تنسجلو اي فوالا هو تسجل. دونك سيبوزون دابا بغيت نعمر لواحد الشخص اخر. دونك ماهيش نحتاج باش نعمر لي زانفورماسيون. دونك كنكليكي على ميز اجور تنمشي للبيرو كنكليكي على تيست باش نجيب المعلومات ديالي. دونك ها هو لو شون ديجا احمر. دونك هي ابليكاسيون لي سامبل. دونك هنا عندي 10000 درهم باغ اكزومبل. دونك باردون il faut choisir le régime. دونك انا اختاريت لو ريجيم عندي 10000 درهم. دونك هو تيحسب لك اوتوماتيكمون. دونك une fois كتشونجي لاكتيفيتي تيتشونجا. دونك ابليكاسيون سامبل اللي تنشكر عليها سي يوسف الحرش اللي هما المعلومات ديال الحرش يوسف اللي هو انا انفورماتيسيان اللي قام بهذا المجهود هذا خلا هاد لابليكاسيون غراتوي. دونك نتمنى انني شرحت لكم بهذا الشيء وهي راه سامبل ما فيها حتى حاجه وغتسهل عليكم حتى العمل ديالكم. دونك قولي باش تعمر لامبريمي بيديك ولا تعمرو هذا وحساب. دونك كتب له مونطون او ليتر اون شيفر هذا. دونك لابليكاسيون تسهل لك العمليه. حتى اللي عندك 4 5 د الناس غاديك لهم ديكلاراسيون. دونك سي سامبل يسوفي انك تسجل هاد المعلومات ديالهم باش ما شاك فوا تعاود تسيزي. دونك سي سامبل. دونك حتى هنا الموضوع ديال الحلقه ديالنا غيكون انتهى وموعدنا في الفيديو المقبل ان شاء الله.